السلام عليكم، toujours جديد تبع سيدي مولاي. هاد الخطرة جبنا لكم واحد l'épice création تاع سيدي مولاي واسمه onion garlic، معناتها en anglais onion garlic، بالعربية الثوم والبصل. هذا c'est un mélange فيه الداخل الثوم والبصل، بصح مخدوم بطريقة ما شاء الله، ماشي كيما نقول، ماشي زعما احكم الثوم واحكم البصل وخلط، لا، ماشي كاع بهذه الطريقه، طريقه جديدة وجربوه بزاف الناس. قال لك يا ودي اللي جربوه يحير فيه، لان تشم ريحه الثوم ومع الاخر تشم ريحه البصل، شغل فيه واحد مع الاخر هكا une note تاع بصل. هذا وين ديرو؟ وين كاين الثوم والبصل حطوه في les pâtes، في الطواجن، كما نقولوا في واسمو هادو، في المتوم. ما فيش بزاف ريحه البصل، زعما ماهوش بصل بزاف بصح، ولكن فيه ريحه البصل مع الاخر. هذا mélange جديد مديتو لواحد un étranger. هذا un étranger جا هنا داه، c'est un chef، هو يطيب، جربوا، قال لي يا ودي، قال لي اعطيني la recette. قلت له ما نقدرش، la recette هذه تاع الشركة وكذا. قال لي يا ودي، قال لي jamais شفت mélange هكا بين الثوم والبصل. الحمد لله، هذا فخر لنا كشركة سيدي مولاي، اللي حنا toujours نطوروا في المنتوج تاعنا، ما نقعدوش حنا mélange واحد وانا قاعدين، toujours نسيو نجربوا نطوروا نمدوا للناس. وهذه هي واش معناتها، هذا كي تكون في انسان نقول مولا صنعه، هاي باك هذه la différence بين واحد مولا صنعه وواحد ما نقولش، مانيش انا مانيش نقصد حتى محل ولا نعطيك عامه، يكون واحد مولا صنعه يحب يطور، toujours يطور، يخدم، يحوس على كاش حفسه جديدة يديرها. بصح كي يجي واحد شغل un copieur، معناتها copier normal، شغل يتبع واش كاين، يتبع، فهمتي واش كاين يتبع. معناتها وين اي حاكم، نعطيك مثال، اي حاكمه اي حاكمه في les épices، ها في les épices، بعد وين اي حاكمه، اي حاكمه في الحوايج، ها راحوا الحوايج. بصح toujours مول الصنعة هو يقعد يعني على بالو واش يخدم. هذه هي، وبارك الله فيكم.